كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر. فتلك مظاهر، لا نحتاج المال كي نزداد جمالا. جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا. ذاك جمالنا يسمو يتعالى. كن أنت تزدد جمالا. كن أنت تزدد جمالا. لا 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 أتقبلهم الناس، لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي أرضيني. سأكون أنا مثلي تماما، هذا أنا.